بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. شقة تبارك الله غزالة، finition رائع، ثمن جد مناسب، موقع جات في ال centre، تبارك الله غزالة appartement. إذا هنا مع الدخلة كنلقاو أول حاجة المطبخ، هو هذا مطبخ تبارك الله متول، بلاكارات من التحت ومن الفوق ومتسع. اذا هذا هنا الكوزينة، appartement مضويه. اذا هنا بلاكارات من الفوق ومن التحت كما كتشوفوا. الصباغه ديال الخيال واضحة، ها هي باينة تقريبا في الدار كاملة. اذا هنا الصالون مع الدخلة كاين الصالون. اذا كنلقاو الكوزينة هي الاولى على اليسار، موراها الصالون، ها هو تبارك الله كبير. هذه الغرفة الاولى كبيرة تبارك الله، لاحظوا. اذا هنا كما كتلاحظوا نزيدو شوية لقدام، هنا الطواليط والحمام. اذا هاد الطواليط عصرية. وهاد الدوش ها هو تا هو معزول هنا، اللي بغى يزيد يعزلو يدير له ال coulisse ديال الالومنيوم ولا الزاج. اذا هذه طويط الحمام. هنا الغرفة الثانية غرفة الاطفال. هنا مع الدخلة بلاكار. ماريو encastré في الحيط ها هو. وعندنا البالكون، الغرفة هذه فيها بالكون مشمشه مزيان. اذا هذا البالكون وهذه الاقامة ككل ها هي. اذا الطابق الثالث، مساحة 53 متر، الثمن 30 مليون، غير قابل للنقاش. 30 مليون غير قابله للنقاش. اذا هذه هي البرطمه ديالنا. المنطقة فين جات؟ هنا جات قريب لهاد المدرسة اللي كتشوفوا بالازرق، مدرسه سميتها نيوتن private، ها هي. كذلك كاينه مدرسه بنو طفيل حتى هي جات قريب لها، وقريب لها محطة القطار 5 دقائق مشيا، اضافه الى المساجد، الدكاكين، السوق 10 دقائق بالسيارة، السوق، الحمامات، كلشي قريب لهاد المنطقة، المقاهي، منطقة جميلة. حنا كنهضروا على بوسكوره، ال centre ديال بوسكوره. والاقامة سميتها اقامه ايت تافولات، ايت تالوفات، ايت تالوفات، غالبا غتكون اسم باللهجة ديال الشلحه. اذا هذه هي المعلومات. نعاودكم المعلومة المهمة. اذا فهاد الشقة للبيع في الدار البيضاء بوسكوره، في ال centre ديال بوسكوره، المركز ديال بوسكوره. appartement جات في الطابق الثالث، المساحة 53 متر، ثمن 30 مليون، اذا غير قابله للنقاش. اذا هذه المعلومات. في الاخير ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فرصة قادمة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.